نقولوا القانون كان في الدولة هذه، القانون كان في الجنوب لهنا، القانون احنا ما نشوفوه كاع لهنا، القانون في الجنوب لهنا، القانون على من يطبق؟ يطبق على الضعفاء، الناس الضعفاء اللي يطبق عليهم. الدراهم ما نعرف منين جايبينها باش بناو، اهي لك بنا 4 نتاع الصباح يجي الرتل نتاع الجدارميه والرتل نتاع la police مدججين بكل انواع الاسلحة لهنايا، فهمني، تقول انا في حاله حرب لهنايا، بالكاشيكات بدشيني، بدون اي انذار، بدون اي شيء يعني، فهمني، يبداو يكسروا لنا لهنايا. نحن هادشي منين ما نعرف منين ندبر، والناس تاع تبييض الاموال والناس اللي عندها المال القدر لهنا راهم مبينين، كل عندهم كراجات قد السخط لهنا، عندهم قد السخط ما يقدروش يقربوا منهم، والناس اللي عندهم المعرفة والناس اللي عندهم المحسوبيه والناس اللي عندهم هادشي كامل، الناس هادو كامل ما يقدروش يقربوا منهم، ما يقربوا لا على غير في المساكن. هي ها شوفها ها منين هذا دوك انا نسال انا هذا الشيء باش بنيته لهنا يلون شفنا هذا الشيء كاع مبني، كل مبني باش بنينا لهنايا، درنا محضر، درنا الكواغط، عندنا حيازه، عندنا هذا الشيء كامل يعني والله ما تلينا فاهمين شنو هذا الشيء. نحن اليوم انا دوك مستعد دروك ندير كلش، مستعد ندير كلش، انا دوك انا مستعد ندير كلش في الدولة هذه دوك. لا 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 لا، نحن لنا كان الجنرالات لهنا هم ضاربين الدنيا لهنا، ضاربين الهكتارات لنا، ما كان اللي يهضر معاهم. هاي كان مدام سلال ضربه الهكتارات لهنا، ما كان يهضر مع لا لا يهضر معاهم. الجزائر نتاع 1.5 مليون شاهد لنا دفعت علينا، نحن ما ضمناش على الخونة هادو لنا اللي عندهم الهكتارات لنا وعندهم الباركات وعندهم هذا الشيء كامل، ما تقربهمش الدولة لنا وما تقدرش تقرب منهم. والناس اللي تبيض الدراهم لهنا هذا صاير لنا في الجنوب لهنا. 4 نتاع الصباح، 4 نتاع الصباح جات الجدرميه لهنا والبوليسيه لهنا، تقول هذه في تل ابيب اليهود ما داروه، فرنسا كي كانت مستعمرة زار قرن وزماره لهنا والله ما دارتوا لنا الشيء هذا. نحن بدينا نشوفوا روحنا يعني كاننا في استعمار، ونزيد نقولها انايا شوف كأنا ولد مجاهد لهنا، نحس روحي لهنايا الناس هادو اللي ضحوا على البلاد هنا ضحوا على السراقين كيما هادو السراقين اللي عندهم الهكتارات لهنا والدولة خايفة منهم لهنا، يعني ما تخاف منا غير نحن لهنا. وانا نسائل اليوم، نسائل انا وين راه راي العام تاع الجزائر لهنا؟ الجنوب لهنا كاع المسؤولين سراقين، من الوالي وال maire و chef دارة والمسؤولين كل سراقين لهنا، ونتحداهم وعندنا فيديوهات ياسر عليهم نتاع الفضائح نتاعهم، نتاع الكراجات نتاعهم ونتاع صوالحهم، نفضحوهم بواحد واحد وما طالقين حتى واحد. اللي عنده شي باني كيما هكا نفضحوه. انا نتقبل القانون كي يجيني كيما نتقبلوا القانون كي يطبق على الناس كامل، بصح كيما نتقبل القانون كي يطبق عليا غير انا وحدي ما نتقبلوش القانون لهنا. والسلام.